إلا برسول الله، ولا عز لنا إلا بتحكيم شرع الله، ولا عز لنا إلا بالرجوع إلى الله، ولا عز لنا إلا بحكم أنفسنا لنحفظ ديننا وكرامتنا. لقد آن لعتاة الطغيان في كل مكان أن يتعظوا بمآل الأقران وغواشي المحن، لا محالة منقشعة من فجر العزة والانتصار، ومنشقة عن صبح الكرامة والاستبشار. وستبقى عنجهية العتاة الذين اعتقلوا إرادات الشعوب وسلبوا حقوقهم في العزة والكرامة. فبحكم أنفسنا نحفظ ديننا وعقيدتنا وكرامتنا، وبحكم أنفسنا نحرر معتقلينا ومعتقلاتنا، ونحفظ مستقبل أبنائنا وبناتنا. أيها المؤمنون، نقول للعالم أجمع إن المكون السني في العراق أصبح له صوت يصدح بالحق، وقد أصبح لأهل السنة راية وقيادة، وهي قيادة الحراك الشعبي السني. واليوم الحراك هو صوت المكون السني الذي لن ينتهي ولن يخفت، وهو باق ومستمر، لا يقتصر على الخيم ولا على الصلاة الموحدة أو الدفاع عن النفس فقط، بل ستكثر صوره وأشكاله. ولله الحمد اليوم لأهل السنة قيادة لم تساوم ولم تتنازل ولم تدخل في قائمة انتخابية وترفض محاولة المخذلين للنيل منهم أو من صدقهم أو إخلاصهم. فالحراك الشعبي السني أكبر من الحملات الانتخابية والكتل السياسية. ثم إن الحراك يحذر الكتل السياسية من محاولة استغلال الحراك أو قضية الأنبار للمكاسب الانتخابية. ونؤكد لكم أن الحراك لا قائمة انتخابية له تمثل الحراك أو تحاول تجييره. كما نحذر التجار وتجار الأزمات وتجار الحروب بالتجارة بدمائنا ويستفيدون من أزماتنا. أيها المؤمنون، ثم نبين لكم وللعالم أجمع أن العرب قد خذلوا أهل السنة في العراق وتركوهم، فلم يعينوهم ولم يقفوا معهم في شدتهم ولا في محنتهم، بل دمروا العراق وأهله وجعلوه لقمة سائغة لإيران. وإن العالم اليوم لم يقف إلا مع الدمار وسفك الدماء، وخاصة في العراق وسوريا ومصر وليبيا وفلسطين، ويتمنون الدمار للأمة الإسلامية والعربية بسبب مصالحهم ومنافعهم. وأختم خطبتي بهذه الأبيات: سمعت بعزف ولغت بالطهر الكلاب، علمت أنه إنشاد منشدينا، إنما حالهم كحال الذي سكر بالأساطير فظنه يقينا. أنا مبدئي أن الهوان لغيرنا والعز لي ولأمتي وبلادي، لا أستسيغ الذل أو في زمن الهوان مرادي. اللهم احفظ أهل السنة والجماعة ووحد صفهم واجمع كلمتهم واعل رايتهم، واحفظ عبادك المصلين الذين تحت المطر يا الله.